أهلا وسهلا. اليوم بدنا نتعلم ال oi، وهون كمان ال oi فيه حرفين صوتي، وطبعا هدول كمان ينلفظوا ورا بعض، والتشديد بيكون على الحرف الأول. اسمعوا على هالأمثال التالية. Euch. Neun. Scheu. فهال oi أول حرف صوتي بيكون ال o القصيرة، والثاني حرف بيكون ال u القصيرة. اسمعوا مرة لخ. Oi. Oi. بالأغلبية ال oi تنكتب بال e u، بس في كلمات بنكتبون بال e u كمان، ومرات بس كتير قليل ينكتب بال o e كمان. شوفوا واسمعوا على هالكلمات. Mäuse. Häuser. Ahoi. خلونا نجرب غير كلمات كمان مشان تتعلمون اللفظ في سهول. Beutel. Treu. Freude. Fäuste. أنا أقول ما فيها كتير صعوبة صح؟ Okay، bye bye.